بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله العظيم. يعني أم المؤمنين عائشة رضوان الله عليها يعني أمنا جميعا. النبي صلى الله عليه وسلم كانت الحبيبة المقربة إليه صلى الله عليه وسلم، أقرب نسائه إليه على الإطلاق. أم المؤمنين هناك من الموتورين، وعلى رأسهم ياسر الخبيث، هذا الكويتي الهالك المطرود من دولة الكويت الشقيقة. أقام احتفالا كبيرا جدا يعني بمشاركة كبار مثقفي وعلماء الشيعة وشعرائها. يعني هذا الاحتفال يعني ربما يعني كنا نحسبه مثلا لتجميع الأمة، كنا نحسبه الاحتفال بنصر أحرزوه، أو يعني شيء فعلوه يعني يوجب النصر للأمة. ولكن هذا الاحتفال مشاهدينا الكرام الأعزاء كان فقط للطعن وللسب ولسب أم المؤمنين. ويعني ليس هذا فقط، يعني بمناسبة وفاة أم المؤمنين. يعني تخيلوا احتفال يقام في لندن، يعني عاصمة يعني عاصمة غريبة عن دولنا الإسلامية، وترى مسلمين يسموا مسلمين يحسبون على الإسلام، يحسبون على الدين الإسلامي للأسف الشديد. هم دين جديد، يعني الشيعة دين جديد، دين آخر خالص مختلف. يعني صاروا في ركب اليهودية والمجوسية فاخترعوا لنا دينا جديدا. أم المؤمنين مشاهدينا الكرام تم الاحتفال بوفاتها بالأمس، وكان من بين المحتفلين أو على رأس المحتفلين ياسر الخبيث ذلك الشيعي الهالك وغيره من شعراء الشيعة، احتفالا بوفاة أم المؤمنين وأمنا جميعا رضوان الله عليها. لعن الله من فعلوا هذا الاحتفال. تعلمنا اللعنة من هؤلاء. نشاهد هذا الفيديو. اللهم لعن أبا بكر وعمر وعثمان ومعاوية وعائشة وحفصة وهند وأم الحكم. اللهم وضاعف لعنتك وبأسك ونكالك وعذابك على الذين كفرا نعمتك وخونا رسولك واتهما نبيك. اللهم لعنهما وابنتيهما وكل من مال ميلهم وحذا حذوهم وسلك طريقتهم وتصدر ببدعتهم لعنا لا يخطر على بال. أني أريد أن أثبت أن عائشة بنت أبي بكر اليوم في النار، بل هي في قعر جهنم. رسول الله صلى الله عليه وآله كثيرا ما كان يحذر عائشة من سلاطة لسانها. للعلم عائشة كان لسانها قذرا فحاشا سبابا إلى أقصى درجة. كانت امرأة قليلة أدب تسب على المليان. أجملت تبغلت ولو يا بنت شيخ الضلال، يا بنت شيخ الضلال، عالجمل بين الرجال من تخيرت القتال. حاربين اظهر وليد حاربه الباري يلعن والأنام، الباري يلعن والأنام، كل من ضد الإمام لا هي بدعة ولا حرام. لعن من خالف عليه، لعن من خالف عليه، بلا تجاوز للخطوط، لا تجاوز للخطوط. ضد علي اختار السقوط. نذكرك بامرأة لوط، ذكرك بامرأة لوط، ذكرك بامرأة لوط. والمثل واضح جليه، والمثل ايه والمثل واضح جليه. تبت يداك يا عائشة المجوني، يا من رضعت الغدر من ثدي خؤوني. تبت يداك وكل من شرب الخنا من منبع الأقدار والحقد النتوني. فالإفك في دين الحميرة قربة والقذف نافلة لدى أهل المجون. يا قاذفة الأعراض إنك فاحشة ودليل فحشك في النصوص والمتون. إن مر موضوع الحميرة فارمها في مقعد المرحاض ولتسحب سفوني. أماه يا أماه لا تحزني
وكل الأقربين. جعلت فداك فأنت عنوان التقى والطهر والإيمان والعقل الرزين. ولقد رماك المرجفون بفرية تنبيك عن غدر وعن حقد. عدنا مشاهدينا الكرام. كان الشيخ الشيعي صادق المحمدي يعترض على فضيلة الشيخ عدنان بأنه قال هم كاليهود. بالفعل ما شفناه وشاهدناه الآن هو شغل يهود، كما قالت اليهود عن أمنا مريم يعني التي اصطفاها الله على نساء العالمين، قال الشيعة عن أمنا عائشة نفس القول بالضبط. هذه فيها قرآن يتلى إلى يوم الدين، وعائشة فيها قرآن ببراءتها وطهارتها يتلى إلى يوم الدين. ولكن هؤلاء اليهود ياسر الخبيث وغيره من الشيعة في العالم تجرؤوا على أم المؤمنين. نذكر حضراتكم بعد هذه الحلقة ببرنامجكم برمجة التشيع، وقدرا والله لم تكن محسوبة. أبلغني الشيخ نواف مدير القناة أن الحلقة اليوم دون اختيار منا كانت بعنوان حرب خاسرة ضد أم المؤمنين. أقسم بالله على ذلك أنه دون أن نعلم أن هناك من تجرأ على أم المؤمنين في احتفال بالأمس في لندن، كانت الحلقة اليوم حرب خاسرة ضد أم المؤمنين. يرجى المشاهدة بعد هذه الحلقة من كلمة سواء. تفضل شيخ. كنت أتمنى ألا يذاع هذا الشريط في حق الطاهرة المطهرة أم المؤمنين، فلنا شعورنا وللأمة الإسلامية شعورها، وهذا من أكبر الأدلة. والله لا يستطيع إنسان أن يتحمل هذا. وأنا أقول بكل جرأة وثقة بالنفس كلهم على هذا المنوال، ولكن بعضهم يتقن التقية وبعضهم لا يتقن التقية. إن ياسر الخبيث لم يأتي بهذا المقطع من نفسه، هو مسطور في كتبهم، هو مكتوب في أمهات عقائدهم. هذه عقيدة اللي بيعتقد هذا القرآن كامل وما في قرآن عندهم كافر، هم اللي كفروا. اللي يقول اللي يحبوا الصحابة عندهم كافر، ووصلوا إلى درجة يقولون اللي ما بيلعن، اللي ما يلعن، يعني أنت ما حبيت أبا بكر، ما حبيته، أنت كافر حتى تلعن أبا بكر وحتى تلعن عثمان. ما هو فاضي يسمع هذا الكلام الذي تهتز منه الجبال وتتقطع به الأرض، لأنه ينقل من الإيميل، لأنه جاء مدد من المهدي. إننا سنظل في هذه القناة وفي غيرها ندافع عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ندافع عن كتاب الله. هذه البدعة الجديدة والخبث الجديد اللي جاءوا به باسم قراءة يتماكى على أهل البيت، وهو أشجع منهم وهو أعلم منهم الذين هم ورواة هذه القراءة. أتحدى، وإذا كان أدنى أنا أحكي عن أدنى وعلى غير وعلى أقرب وعلى أعلى. أنت قلت 100 مليون، والله $1,000,000 لمن يأتي برواية متواترة عن آل البيت تخالف هذا الكتاب. كذابون أفاكون يريدون أن ينالوا من هذا الكتاب العظيم، كتاب ربنا. أيها المسلمون، إن بقي في العمر بقية فاحذروا هذه الفتنة ودافعوا عن كتاب ربكم وعن سنة نبيكم. أيها المفتون في كل مكان، يا مفتي مصر، يا مفتي السعودية، يا مفتي الشام، قفوا وقفة الرجال، أمامكم مسؤولية أمام الله عز وجل. يا مفتي السودان، يا مفتي المغرب، يا مفتي اليمن، يا مفتي كل دولة إسلامية، يا مفتي الجزائر، يا مفتي كل دولة إسلامية وتركيا، إنكم ستعرضون على الصراط، فأفتوا أن من قال بغير هذا القرآن وبغير القراءات المتواترة كافر. وأنا أدعو إلى هذا وأتحمل المسؤولية أمام الله وأمام الناس. قرآن الجديد باسم القراءة، وعائشة الخبيثة كانت سليطة الشأن. وما علم هؤلاء الكفار ما علموا أنهم يطعنون برسول الله. لا أكفر كل شيعي، أكفر هذا الذي طعن بأم المؤمنين. ما علم هذا الفاجر أن الطعن بعائشة
هو طعن برسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه كان يحوي سليطة اللسان على وحي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم جاءوا يتباكون، لا نحن ما نكفر. يكفرون من لا يلعن. قال كلمة جميلة، والله لي 30 عاما في الدعوة على الفضائيات وعلى المحطات الرئيسية لم أستحضر اللعن والتكفير قط، لكن لنا أن نقف موقف المسلم. يرضيكم هذا يا شيعة؟ قولوا كلمتكم يا شباب الشيعة، قولوا أبو بكر كافر وعمر بتاعوا التقية، خلاص كفى، كنتم ضعفاء والآن عندكم أكثر من دولة، قولوا قولكم. أنا أقول هذا ياسر الخبيث والله رجل أزاح عن وجه التقية. قال أبو بكر كافر وعائشة كافرة والأم كافرة والقرآن هذا محرف، قال مسجل عليه، وقال في قرآن جديد نفس الكلام، بس بقى في ناس يتقنون التقية وناس لا يتقنون التقية. خلاص قالوا نحن الآن الزمن زمننا، تريدون أن ما نغضب؟ يقولوا لي لا تغضب. يا الله أكبر، بالله عليك يا مصري يلي بالمنوفية، يا مصري يلي بالشرقية، يا مصري يلي بالصعيد، لا أنت يا مصري اللي صاحب الشرف والإباء والكرم، أن ترضى أن تقال على أمك؟ أنت ترضى أمك أنت ماشي في الشارع؟ أنا أريد أن أقول لك عائشة أفضل من أمك أيها الشامي وأيها السعودي وأيها المصري والسوداني والعراقي واليمن. أم عائشة أفضل من 1000 أم من أمي وأمك. أنت صعيدي بتسحب المسدس إذا قالوا لك أمك زانية، تشهر المسدس وتقتله لأنه قال عن أمك زانية، وهؤلاء يقولون عن عائشة. سمعتم كلكم عدنان جاي يدلش، عدنان جاي يدعو للتكفير، عدنان جاي يحرض علينا. اعلموا أني أحرض وأحرض على كل من يريد مس كتاب الله ومس هذه الأمة ومس. ثم يقول اتهمناكم، لا معاذ الله والله ما أتهمك باليهودية، لكن فاق هؤلاء الناس، فاقوا اليهودية بالطعن بالأمة. ما في أنتوا شفتوا مصري صار يهودي؟ والله العظيم إذا بتبقى بسوريا بالسعودية بالعراق باليمن شفت مرة مصري صار يهودي؟ لا، لكن دخلت اليهودية باسم حب آل البيت. ثم سمعتم أمامكم يا عدنان تغضب. طيب. يا عدنان تغضب على ماذا؟ والله ما بيغضب، بيكون حمار في هذا الموقف.